السلام عليكم. مرحبا بكم معنا في الفيديو هذا الثالث اللي راح يكون مع دكتور نوارة نسيم اللي نرحبوا به. الفيديو الاول كان معايا يعني في العياده تاعو في الجزائر، وتلاقينا يعني ودرناه مع بعض في الجزائر. الفيديو الثاني تطرقنا فيه للمصطلحات والمفاهيم وما سنتطرق له في الفيديوهات القديمه. وبعد نهايه الفيديو هذا اذا كان عندكم اشكال في فهم اي مصطلح اكاديمي تقدروا ترجعوا للفيديو الثاني وحتى الفيديو الاول باش تعرفوا ما المغزى من الفيديوهات هادو. في الفيديو هذا الثالث الحاجه اللي ننصحكم بها انكم تتابعوه للنهايه، لانه مهم جدا انكم تتابعوا الفيديو هذا للنهايه، خاصه انه ربما راح يكون ممل نوعا ما في البدايه. لماذا؟ لانه رايحين نتطرقوا احتراما للمنهجيه، رايحين نتطرقوا ايضا لبعض المفاهيم، لبعض المؤشرات، ربما يعني رايحين نتطرقوا الامور ربما تكون اكاديميه، ولكن اتوقع انه بعد منتصف الفيديو راح نروحوا مباشره للواقع. قطاع الصحه، وراح يكون كاين نقاش، وراح تكون عندكم نظره اكبر على قطاع الصحه في الجزائر والمنظومه الصحيه في الجزائر، باش نروحوا في فيديوهات اخرين. كل ما نتقدموا في الفيديوهات اكثر كل ما نتعمقوا اكثر. دكتور مرحبا بك. اهلا وسهلا الاخ جلال. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، يعطيك الصحه. في الحلقه الاولى الفاضله تكلمنا على مفاهيم وتعريفات كما قلت. كانت بلغه اكاديميه باش تكون المصطلحات مفهومه جيدا. واليوم راح نتكلموا عن منظومه الصحه في الجزائر، وهي اللي تخصنا وتعنينا في الاخير. ونحاولوا نحللوا المنظومة بمدخلاتها، مخرجاتها، بنتائجها، مردودها إلى آخره بصفة عامة، لأن التطرق إلى التفاصيل يأخذ وقت أكثر. هي ببساطه الفيديو الاول الهدف منه هو توضيح المفاهيم اكثر، باش الفيديوهات الجايه تكون يعني للناس القدره على الفهم والاستيعاب، بغض النظر انهم في التخصص ولا موجودين في القطاع الصحي او لا. الفيديو هذا الهدف تاعو منه راح يكون اننا نعرفوا بالمنظومه الصحيه في الجزائر، يعني نحاولوا اننا نعرفوا بالمنظومه الصحيه في الجزائر قدر الامكان، باش الناس تكون عندها اطلاع على واقع الصحه في الجزائر خارج ما يعيشه المواطن في المؤسسات الصحيه في الجزائر، يعني من جانب اخر. وبعد ذلك بطبيعه الحال في الفيديوهات القادمه لما نبداو نمدوا في حلول ولا يعني تعطينا النظرات تاعك اكثر، رايحه تكون مبنيه على المشاكل اوريدي اللي تكلمنا عليها مثلا في القطاع الصحي في الجزائر. اذا ممكن تحاول تعطينا نبذه على اهم المحطات اللي مر بها القطاع الصحي في الجزائر، يعني من الاستقلال حتى اليوم، والمتغيرات اللي صارت على القطاع الصحي في الجزائر منذ الاستقلال. نعم جلال، بعد الاستقلال كانت الوضعية تاع الشعب الجزائري كارثية، حيث كان الشعب الجزائري يعاني من مشاكل كثيرة، مخلفات الاستعمار، من فقر وجوع وجهل. وقطاع الصحة لم يسلم منها، حيث كانت وضعية الصحة للشعب الجزائري كانت صعبة جدا، بتفشي أمراض معدية، بمؤشرات صحة ضعيفة جدا. وخاصة أنه بعد 19 مارس 69 تم نقل كل المعدات الطبية من طرف الفرنسيين إلى فرنسا. كما تم إتلاف بعض الهياكل الصحة، يعني في المرحلة هذيك وين كانت المنظمة السرية هذيك الواس دمرت بعض المنشآت والهياكل الصحية على التراب الوطني. وكذلك رحيل الأطباء والممرضين اللي كانوا متواجدين في الجزائر. حوالي 2200 طبيب رحل، 2700 ممرض راح. يعني الحالة كانت كارثية والقطاع ضعيف جدا. الدولة مباشرة بعد الاستقلال حاولت تحقيق تنمية شاملة في عدة قطاعات، ومنها الصحة. يعني كان تحدي كبير للمسؤولين بعد الاستقلال مباشرة، وحاولوا اتخاذ إجراءات استعجالية، خاصة للحد من الأمراض المعدية، حيث تم إنشاء المعهد الوطني للصحة العمومية في 64. وتم وضع مشروع برنامج عفوا عن برنامج مكافحة السل والملاريا اللي كانت متفشية جدا وكانت تقتل الكثير في 1965. ثم إصدار مرسوم التلقيح الإجباري في 1969. يعني بداوا لي فاكسان، يعني دراري ولات الدولة
على عاتقها هي دير لا فاكسيناسيون تاع الدراري الصغار كما رانا نعرفوها اليوم. بدا في 1969 للحد. كان هذا هو الامر المستعجل، الحاجه اللي لازم تتحل الحل سريعا هي الوقائيه الصحه الوقائيه. لانتشار الامراض. يعني تلقيحات. وحاولت الدوله كذلك توزيع الكوادر الطبيه والشبه الطبيه بطريقه عادله شويه على المستوى الوطني. كانت صعيبه لانه ما كانش عدد اطباء كثيرا، كان 342 طبيب بعد الاستقلال مباشره ل 10 ملايين نسمه. دونك شفت الوضع كيفاش كان شويه صعب. بعدها المرحله الثانيه هي مرحله مجانيه الصحه، يعني مباشره في 1974 بدات الدوله حطت مفهوم وطبقت مجانيه العلاج. يعني مسؤوليه الدوله هي معالجه كل الجزائريين مجانيا، يعني بلا ما يخلص. وهذه سياسه. اذا ممكن نعم. في اذا ممكن في النقطه هذه، يعني قبل سنه 74 ولا في المرحله قبل المرحله الثانيه، هل كان العلاج في الجزائر يعني بعد الاستقلال مباشره غير مجاني؟ كانت مش غير مجاني، لكن كانت بعض العيادات الخاصه كانت قليله. على كل حال كل الهياكل العموميه والخاصه كانت قليله جدا. يعني الان اصبح قانون مجانيه العلاج، اصبح مقنن. يعني انها اصدرت الدوله قانون 74 يقر بمجانيه الصحه. وهذا المفهوم اقره ميثاق 1976 والدستور تاع 1976، وطبقته الدوله، واصبحت من مسؤوليتها انها تعالج المرضى. رانا شفنا في المرحله الاولى كانت صحه وقائيه اساسا، ثم الان اصبحت علاجيه، يعني ان الدوله اصبحت تعالج امراض الجزائريين من مسؤوليتها. وكذلك في المرحله هذه طورت الدوله تكوين جامعه الطب والمدارس الشبه الطبيه، وبدات تكون عدد اكبر من الاطباء ومن الاخصائيين ومن الممرضين. وهذا شيء مهم، حيث بدا توزيع تاعهم. تحاول الدوله انها تكون عادله قدر الامكان في توزيع العمال الصحه على المناطق الجزائريه. وهذا كان امر صعب، حيث كان فوارق اللي ما زال حتى الان بين الشمال والجنوب، بين الريف والمدينه. في المرحله الثالثه اللي انا نقسمها بين 1980 حتى 1990، هنا الدوله بدات بوضع مخططات الصحه. يعني كما نشفاو لهم في وقت حزب جبهه التحرير الوطني كان هو الحزب الوحيد. كانت مخططات رباعيه، وكان بدات في 1981 حطوا مخطط للصحه، وبداوا في الاستثمار وانشاء وبناء هياكل استشفائيه جديده، مثل مستشفيات جهويه في كل الولايات ومستشفيات جامعيه. يعني هذه المرحله عرفت خاصه حتى 1985 عرفت استثمارات وانشاء العديد من الهيكل الصحيه. لكن من 85 ومع سقوط هبوط اسعار البترول، مداخيل الدوله نقصت ودخلنا في ازمه ماليه في هذيك المرحله، وين نقص الاستثمار في الصحه. والدوله نشوفوه في دستور 1989 غيرت التوجه تاعها، حيث في الدستور تاع 89 واش يقول؟ الدستور تاع 89 يقول ان الدوله مسؤوله عن الوقايه ومحاربه الاوبئه. يعني راهي دارت كما نقولوا ان با اون اريير، رجعت شويه للور، وما تبناتش العلاج الكامل والشامل لكل الجزائريين. شفت التغير اللي وقع. وهذا عنده علاقه بنقص مصادر التمويل. يعني كما قلنا في الفيديو الاول، اهميه التمويل في هذا القطاع. يعني سياستك راح تضبطها على حساب المصادر تاع التمويل نتاعك. ثم المرحله الاخرى من 1990 حتى الان، كاين مرحله تاع التسعينات وكانت الامور صعبه والعشريه سوداء، وكاين كثير من ازمه ماليه خانقه على الدوله الجزائريه، اللي كانت هذيك المرحله مرحله ضعف كبير في الصحه، رغم ان الدوله حاولت تكمل في انشاء مراكز صحيه جديده، في تحسين التكوين. لكن كانت مرحله صعبه، ومن ثم كان في رايي انه بدا ضعف المنظومه الصحيه من هذيك المرحله. ثم بعد في الالفينيات حتى الان كانت مرحله وين عاودت صعدت مداخيل الدوله مع صعود البترول. نعرفوا المرحله هذه الدوله حاولت انها تستثمر في توفير المعدات وانشاء كذلك ديما مراكز صحيه وتحسين الرعايه الصحيه.
لكن وكانت ديما برامج إصلاحات لحدنا الآن، لكن أنا نظن أنها لحدنا الآن فشلت، لأنه ما كانش عندنا توجه محدد. يعني ما ضبطوش توجه واضح، ومشينا فيه استراتيجيه واضحه مع رؤيه واضحه، وبقات محاولات ديما الاصلاح، ولاحظنا انه فيه كجمود في الذهنيه، وفي تغيير جذري. على حسب واش فهمت تقريبا، على حسب واش فهمت يعني الدوله الجزائريه كانت تتعامل مع القطاع الصحه في الجزائر يعني كسياسه تسيير ازمه اكثر منها يعني سياسات استباقيه. يعني تقريبا بعد الاستقلال كانت عندنا ازمه كبيره اللي هي انهيار المنظومه الصحيه، شبه المنظومه الصحيه اللي كانت قبل الاستقلال. ما خلاولناش حتى البنيه التحتيه كما قلت انت، كان كاين تدمير حتى للبنيه التحتيه. دخلوا في الازمه هذه كان عندهم خطط استعجالي انهم يحاولوا يقودوا عمليه تنميه كبيره من اجل توفير خطه استعجاليه صحيه للجزائريين. بعد الاستقلال، بعد الفتره تاع يعني الفتره القصيره اللي ربما كان كاين مخطط واضح من اجل توفير العلاج الشامل للجزائريين، وان الجزائر استفادت من مداخل مليحه من المحروقات، وكانت واحد الارتياح المالي بعد ارتفاع سعر المحروقات في السبعينات. بمجرد ان خرجوا من هذاك الارتياح المالي تقريبا عاودنا رجعنا تقريبا لمرحله الانهيار تاع، مش مرحله الانهيار تاع القطاع الصحي بعد الاستقلال، ولكن تراجع كثيرا، تراجعت الخدمات اللي تقدر تمدها الدوله الجزائريه، واللي حتى لليوم تقريبا رانا ما زلنا في النفق هذا، انه الدوله توفر في علاج مجاني للجزائريين. كاين علاج مجاني ولا يعني خدمات مجانيه للجزائر في قطاع الصحه، لكن غير قادره انها تغطي الطالب الكبير اللي موجود ولا الطلب على العلاج الكبير اللي موجود. وفي نفس الوقت النوعيه حتى اليوم يعني نحبوا ولا نكرهوا، يعني الامكانيات تختلف من منطقه لاخرى، ولكن على العموم يعني الخدمات المقدمه في القطاع العام حتى الان خدمات صحيه ما هيش في مستوى على الاقل تطلعات الجزائريين. ممكن يعني دكتور تعطينا خارج يعني واش النظره تاعي انها تقريبا سياسه اداره ازمه اكثر منها سياسات استباقيه، إذا ممكن تعطينا نقاط أخرى تتعلق بالأهداف وراء المنظومة الصحية في الجزائر، يعني وش هي أهداف الدولة الجزائرية حسب يعني ما قامت به من المنظومة الصحية ولا القطاع الصحي في الجزائر؟ شوف، الأهداف بقات نفس الأهداف القديمة، اللي هي سياسة الوقاية والوقاية من الأمراض المعدية والأوبئة. هذه بقات يعني تقاليد ترسخت، والمنظومة تاعنا راهي الآن عندها نقطة قوتها في هذا الجانب. لكن طبيعة الأمراض والابيديميولوجيا تاع الامراض اللي موجوده في الجزائر تغيرت. يعني بكري كانت كثير امراض متنقله بالعدوى، والان اصبحت امراض اكثرها امراض غير متنقله، يعني الامراض المزمنه مثل ارتفاع ضغط الدم، السكري، وامراض السرطان اللي راهي تشكل مشكل كبير. وحتى اخر الارقام اللي صرحوا بها الاسبوع الفارط من وزاره الصحه هي 60,000 حاله سرطان في العام. يعني انه طبيعه الامراض تغيرت، وعددها وحجمها زاد، نمو ديموغرافي كبير، طلبات على الخدمات كبيره بزاف. يعني لازم الاهداف تكون تفوت الى مرحله اعلى والى سرعه اعلى. يعني الاهداف تاعنا هو علاج هذه الامراض. نعم. بالنسبه للرقم هذا فقط قبل ما تروح للنقطه الثانيه، بالنسبه للرقم هذا هل الرقم هذا لو نقارنوه يعني بالمعدلات تاع الاصابه بالسرطان مقارنه بعدد السكان الجزائر، ما نتحدثوا على 60,000، يعني تقريبا رانا نتحدثوا على 0.15%. 60,000 عفوا، رانا نتحدثوا على في السنه 60,000 في السنه 60,000 حاله جديده بس في السنه. يعني 60,000 حالة جديدة تاع إصابة بالسرطان في السنة، في العام، في السنة. نعم. في السنة يعني تقريبا رانا نتحدثوا على 0.15 0.14% إصابات بالنسبة لعدد السكان، لأنه باش تكون كاينة المقارنة. يعني هذا رقم تقريبا يعتبر كبير حسب يعني الاطلاع تاعك على الأرقام تاع الإصابات حول دول العالم ولا الافرج يعني المتوسط. نعتبره يعني عندنا رقم كبير، وخاصة أنه العلاج تاع السرطان راهو علاج ثقيل ومكلف، وعلاجات عديدة
هذا هو المشكله. دونك الان الاهداف نتاعنا، الاهداف تاع الدوله هو انه تحاول وتعمل على نشر رعايه صحيه شامله على اعلى مستوى اولا، وهذه وثانيا كما قلناها في الفيديو الاول، هو توفير الحمايه الماديه. لانه قلنا لما القطاع العمومي يكون في حاله ضعف ولا لا يقدم خدمات مطلوبه، راح المريض يتجه الى القطاع الخاص اللي راهو يتطور بشكل سريع في الجزائر. يتجه القطاع الخاص، والقطاع الخاص في الجزائر كما راح نشوفوه في تحليل المنظومه، القطاع الخاص راهو غير مجاني، لانه المريض راح يدفع تكاليف العلاج كامله من مصادره الماليه، وهذه راح تنقص من قدرته المعيشيه ولا المستوى المعيشي تاعو. هذه مشاكل كبار. الاهداف ثاني اللي انا تبان لي لازم تكون هي انه ننتقل من هذا، نفكروا ولا نفتحوا النقاش كيفاش، ولا التفكير كيفاش راح ننتقلوا بهذا القطاع من قطاع مستهلك للميزانيه الى قطاع منتج. لانه هذا هو الان التحدي في العالم والمنافسه بين الدول فيما يخص الصحه، اي ان الدوله اللي ما تقدرش تعالج مرضاها ولا تقدم رعايه صحيه راح يتوجهوا الى دول اخرى. يعني معناها انه راح يحولوا جزء من مداخل الشعب، مداخل المواطن، الى دوله اخرى. شفت كيفاش يصرى التحويل؟ فهمت؟ دونك هذا هو كيفاش نفكروا انه تطوير المنظومه بحيث ان المواطن يقدر يلحق يكون عنده علاجات، خاصه في الامراض هذه المزمنه والامراض المعقده. وثانيا كيفاش نقدروا النظام منظومه تاعنا تصبح مستقطبه للمرضى من الخارج. لو نشوفوا الارقام، عندنا تقريبا 20 مليون حاله اصابه بالسرطان جديده في العالم، اللي هي تمثل تقريبا هي اقل من 0.1% في الحقيقه من السكان. يعني اقل من 0.1% من السكان يصابون بحالات جديده كل عام، مصابين بالسرطان. وهذا يخلي المعدل اللي عندنا احنا في الجزائر اكثر ارتفاعا من المتوسط اللي موجود في العالم اليوم. ما عنديش ترتيب، هذا مؤشر سلبي، مؤشر سلبي جدا. يعني عندنا مؤشر سلبي حول هذه الارقام اللي تخلينا تقريبا نتعامل نروحوا حتى يعني لازم تكون عندنا استراتيجيه حتى خارج قطاع الصحة في حد ذاته. يعني حماية المستهلك، النظام الغذائي، الإنتاج خاصة في الصناعة الغذائية وما إلى ذلك. لذلك على الغالب دوما القطاع الصحي ماهوش فقط هو القطاع الوحيد اللي يقدر يوفر الوقاية للجزائريين في الجانب الصحي، لا، الأمر يتعدى إلى قطاعات أخرى. وهذا دوما الدولة تتأثر يعني بداخلها من الاقتصاد، حتى القدرة الشرائية للمواطنين اللي تخليهم يروحوا المنتجات تقريبا يعني ذات نوعية رديئة. وهذا الأمر يعني تقدر تكون منتجات اللي تسبب السرطان ان صح التعبير. هذه كلها عوامل اللي باش نكونوا واضحين وما نحملوش العبء فقط على القطاع الصحي في الجزائر فيما يتعلق بمعدل عدد الاصابات الجديده سنويا في السرطان في الجزائر. كاين الاخ جلال، كاين هدف كذلك مهم ملزمه به الدوله في سياستها الصحيه، وهي تحقيق العداله والمساواه بين السكان ولا المناطق في الجزائر، خاصة مما نعرفه نحن في الجزائر فيه تفاوت بين مستوى الرعاية الصحية والخدمات بين المدينة والريف، بين الشمال خاصة والجنوب. ومشكل الصحة في الجنوب راهو مشكل في حد ذاته، مشكل يجب التطرق إليه. ممكن نكونوا نعملوا عليه حصة في حد ذاته وحده، نتكلموا يعني حالة خاصة نخصصوا له فيديو، لأنه حرفيا حالة خاصة. يعني كاين فوارق كبيرة بين وضع القطاع الصحي في الشمال وبين وضع القطاع الصحي في الجنوب. ما نقدروش نتطرقوا الى قطاع صحي واحد وحنا عندنا بنيه تحتيه مختلفه، عدد اطباء مختلفين، الادويه، كل شيء. يعني تقريبا حتى النقل، حتى يعني الاسعاف الاولي، تقريبا كل شيء يعني واضح. يعني هذا الامر نطرقوا له ان شاء الله في الفيديو القادم. اذا ممكن باش نمشوا شويه في الفيديو، نحاولوا انه ما يفوتناش الوقت، باش تكون للناس اللي راهي تشاهد فينا يعني تكون عندهم معرفه ادق
وتشريح اكثر للقطاع الصحي في الجزائر، وكي نحاولوا نعالجوا الاشكاليات نحددوها بناء على المدخلات ان صح التعبير تاع القطاع الصحي في الجزائر. اذا ممكن تشرح لنا باختصار مدخلات القطاع الصحي في الجزائر، وفي نفس الوقت لما تتطرق الى يعني كل قطاع ولا كل مدخله من هذه المدخلات تعليقك عليها، يعني تعليقك عليها والوضع الحالي حاليا اللي متعلق بهذه المدخلات. تفضل دكتور. اكيد مدخلات اي منظومه هي تعتبر كل المكونات تاع المنظومه التي تعمل لتخدم فيما بينها تنسق الى اخره حتى توصل الى تحقيق الاهداف المرجوه من هذا المنظومه الصحيه. في الجزائر اول عنصر اللي نعتبره انا مهم هو القوانين والسياسات. يعني ان القانون ولا السياسه تاع الصحه ولا القوانين اللي تستند عليها الدوله في اداره هذا القطاع هي اللي تعطينا توجهات وتضبط السياسات تاع هذا القطاع. اول قانون هو اعلى قانون اللي هو الدستور الجزائري. الدستور الجزائري ينص على المساواه بين جميع المواطنين، هذه اولا. ثانيا عندنا المعاهدات الدوليه اللي الجزائر باش نقولوا سيناتها. عندنا اعلان حقوق الانسان ينص على عليهم مصادقه عليهم. شكرا جلال. مصادقه عليهم واعلان حقوق الانسان يقول انه الرعايه الصحيه حق لكل انسان. ثالثا عندنا التوصيات تاع المنظمات الدوليه وخاصه المنظمه العالميه للصحه. وفي الجزائر عندنا القانون المنظم لهذا القطاع هو قانون الصحه اللي يتغير دوريا. احنا شويه نطولوا في التغيير، حد الخطر 20 ولا 30 سنه باش يتغير قانون. والقانون الاخير هو قانون 2018 يصادق عليه البرلمان بغرفته. لكن الاشكال هو انه القانون مصادق عليه من 2018، لكن تخيل انه المراسيم التنفيذيه اللي تمشي هذا القانون ليومنا هذا مازال ما خرجتش. كنت راح نطرق لك لهذه النقطه بالذات. كل اصدار القوانين في الجزائر ياخذ وقت، وهذا من المفروض العمل تاع البرلمان، والمفروض هذا اكبر عمل يقوم به البرلمان، انه يكون ناشط في البرلمان وانه يبادر باش يقترح قوانين، وهذا حتى الان مازال غايب ولا معطل ولا الاداء تاعو ضعيف. والاكثر من هذا في حاله المصادقه على القانون والاعلان عليه ووضعه في الجريده الرسميه، على الغالب في الجزائر كما قلت انت التطبيق تاع القوانين هذه ولا المراسيم التنفيذيه ولا القوانين التنظيميه اللي تتبع القوانين الاساسيه اللي تخرج اللي خاصه بالقطاع، على الغالب تاخذ وقت كبير، وهذا اللي يخلي حتى المردوديه تقريبا تاع القوانين هذه تولي شبه معدومه، لانه الوقت يتغير، معطيات جديده خاصه لما جات فتره كورونا، يعني تخليك المفروض الحكومه تولي عندها مرونه كبيره في التعامل مع قطاع الصحه، لانه عندنا معطيات جديده ونقدروا ندخلوا في ازمه صحيه في وقت يعني قصير جدا. تفضل دكتور. الجزائريه كما شفنا المنظومات هي عباره عن نظام الان نعتبره انه مختلط. يعني انه التمويل نتاعو الان نتطرق الى العنصر الثاني اللي هو التمويل نتاعو في غالبيته من ميزانيه الدوله وزائد مشاركه الضمان الاجتماعي. تخيل انه تطور تاع الميزانيه كبير. يعني في سنه 2000 كانت ميزانيه الصحه 60 مليار دينار، وتخيل انه في هذه السنه ميزانيه 2025 ميزانيه الصحه 1004 مليار دينار. شوف التطور الكبير في الاموال اللي تمدها الدوله لهذا القطاع. لكن كي نجوا نحللوا هذه الميزانيه نلقاو بال 72% من هذه الميزانيه لما سالاريا للرواتب لرواتب الموظفين في القطاع. يعني يبقى هامش صغير للاستثمار للمعدات للتطوير ولبرامج الوقايه. الضمان الاجتماعي لا ما يغطيش المصاريف المواطن في القطاع الخاص. يعني نظريا فيه لائحه تاع المصاريف اللي ترجعها الضمان الاجتماعي، لكنها لم تتغير من 1967. يعني اليوم كي دير كونسلطاسيون وتخلص 3000 دينار عند طبيب خاص مثلا اخصائي ولا 2000 دينار ولا راح يرجعوا لك الضمان الاجتماعي يرجع لك 50 دينار.
لائحه تاع 1987. يعني هذاك الديبلاسمون للضمان الاجتماعي والورق اللي تديهم له في الملف او اكثر من 50 دينار. كاين نقطة مهمة تكلمت عليها وعجبتني صراحة فيها، انك فصلت في اعتمادات الدفع ولا الميزانية المخصصة لقطاع الصحة في الجزائر، واكدت باللي اكثر من 70% 73% اعتقد من الميزانية هذه ولا من الاعتمادات هذه مخصصة للأجور. وهنا باش يعني تكون عندنا قراءة صحيحة على الإمكانيات الموفرة لقطاع الصحة في الجزائر لما نحذفوا الأجور، يعني تقريبا امكانيات بسيطه وبسيطه جدا. وهذا اكيد اللي لاحظوه الجزائريين، خاصه لما تنخفض اسعار المحروقات، تراجع البيجيبيه البتروليه، تراجع مداخيل الخزينه العموميه، يلاحظوه انه يصرى تراجع كبير وفي ظرف زمني قصير للخدمات، نوعيه الخدمات الصحيه المقدمه للجزائريين، خاصه في جانب الادويه، في جانب المعدات، في جانب الصيانه، يعني نقدروا نلاحظوه هذه الامر هذا نلاحظوه. وهذا اللي يخلينا نطرحوا تساؤل: ما هي النتائج المحققه من هذه المدخلات اللي طرقت لها، وما تعليقك باختصار على النتائج المحققه؟ لانه بما انه هناك قطاع وهناك ميزانيه وهناك طاقه بشريه، يعني ناس راهي تخدم في القطاع، هناك حكومه، هناك مسؤولين، هناك رواتب تدفع، وهناك مواطنين طبعا يتلقاو في خدمه اللي هي خدمه الصحه. ما هي النتائج؟ يعني ما هي النتائج حتى الان المحققه، ايجابيات وسلبيات، والتعليق تاعك تفضل دكتور. نتكلم على النتائج اللي تحققها المنظومه الصحيه. اولا الحاجه الاولى لازم نتكلموا على المؤشرات الصحه العموميه اللي تعطينا نظره شامله على اداء القطاع في بعض جوانبه، خاصه الوقائيه منها. اوكي. وكذلك هذه الارقام راح تكون نتيجه لاداء عده قطاعات. مؤشرات الصحه العموميه المهمه اللي نعتمدوها، اولا هي الوفيات، معدل وفيات الرضع بعد الولاده. يعني في العام الاول تاع الولاده اللي كان، تخيل انه في 1962 بعد الاستقلال كان 180 وفاه رضيع مولود على 1000 ولاده، 180 وفاه على 1000 ولاده. واللي وصل الان في 2020 الى 4 وفيات الى 1000 ولاده، يعني تطور جيد. المؤشر الثاني هو معدل وفيات الامهات بعد الوضع، اللي كان في 1962 500 وفاه لكل 100,000 ولاده للام. راهو تحسن، وفي 2016 اصبح 57 وفاه لكل 100,000 ولاده. المؤشر الثالث هو الامل في الحياه عند الولاده، اللي كان في 1962 في حوالي 47 سنه امل الحياه في الجزائر عند الجزائريين، وارتفع بشكل مستمر اللي هو اللايف اكسبكتنسي، يعني العمر المتوقع للطفل الرضيع عندما يزداد، شحال من المتوقع انه يعيش بناء في متوسط عمر السكان اللي عندنا في الجزائر. تفضل. اصبح الان حتى في 2020 76.3 سنه. دونك شوف التطور الكبير. كاين رقم دائما نمدوه في مؤشرات الصحه العموميه، هو النمو الديموغرافي. عدد السكان في الجزائر في 1962 كان 10.4 مليون نسمه، الان راهو فاق 45 مليون نسمه. دونك في 4 اضعاف عدد السكان، يعني نمو ديموغرافي كبير، وهذا يعني طلب خدمات صحيه كبير جدا. باش فقط نزيد نتعمق لهم شويه في اللايف اكسبكتنسي في الجزائر، ولا المعدل العمر المتوقع للرضيع عندما يزداد في الجزائر. الجزائر حاليا راهي في المرتبه 51 عالميا، راهي في المرتبه الاولى افريقيا، وراهي الدوله الوحيده في افريقيا اللي عندها معدل عمر متوقع مرتفع ومقارب للدول الأوروبية، وحتى بعض الدول الأوروبية ممكن مساوي له أو يتجاوزوا، خاصة بطبيعة الحال اللي خارج الاتحاد الأوروبي يتجاوزوا. النقطة الثانية في المعدل هذا هو التطور اللي حصل فيه. مثلا أنت ذكرت من الاستقلال، مثلا في 1980 كنا فقط في 54 سنة،
1990 مثلا كنا في 67 سنه، وبعد ذلك بدينا نتطوروا 2020 73 سنه، 2020 70 سنه، ثم 2024 76 سنه. من المتوقع حسب الدراسات اللي عندنا الان، من المتوقع اننا نوصل الى 81 سنه، يعني معدل العمر المتوقع في سنه 2050 بالجزائر من المتوقع انه يوصل ل 81 سنه. هذا المعدل، القطاع الصحي فيه مؤثر جدا، ولكن ليس الوحيد. الدخل، القدره الشرائيه، التغذيه، الامن، السكن، حتى الدراسه، حتى التعليم، لانه الافراد لما يكونوا تحصلوا على نوع معين من التعليم راح يكون عندهم قرارات في الحياه متخذه ذات جوده عاليه ان صح التعبير، وهذا راح ياثر لهم في النهايه على المعدل المتوقع. بطبيعه الحال الاعمار بيد الله، ولكن احنا نتكلموا على ارقام، على احصائيات. يقدر واحد يزيد اليوم يموت غدوه، ولكن الوضع في دوله معينه، المعدلات لما الدوله تدخل في حرب مثلا راح تكون المعدلات منخفضه اكثر. مثلا كوريا، عفوا، افريقيا الجنوبيه دوله متقدمه اقتصاديا على كل الدول الافريقيه اليوم، حتى علينا حنايا اقتصاديا، عندهم دخل مرتفع تقريبا مقارنه بالدول الافريقيه، ولكن عندهم معدل العمر المتوقع منخفض. لماذا؟ لانهم يعانوا، وانت اكيد عندك اطلاع على الامر هذا، معدل اصابه كبير بفيروس فقدان المناعه، هي ايدز، هي السيده. وهذا اللي يخلي متوسط العمر المتوقع في جنوب افريقيا كارثي، تقريبا 63 سنه، تقريبا مثل الدول الافريقيه المتخلفه. وهذه النقطه ايضا ساهم فيها العلاج المجاني في الجزائر، خاصه اللقاحات. اذا ممكن زيد تعمق لنا ثاني في النقطه هذه من الجانب الصحي اللي خلى الجزائر يعني تقريبا عندها في الرقم هذا تقريبا راهي من افضل دوله في افريقيا، ومن افضل الدول حتى شمال افريقيا العربيه، وحتى قريبه جدا من دول متقدمه. تفضل دكتور. نعم، هذه اكيد هذه نقطه قوه النظام الصحي الجزائري، لانه اصلا في البدايه تاعو انطلق من هذه النقطه. يعني عنده تجربه تاع 60 سنه في الوقايه، ورانا نشوفوا حقيقه في الواقع انه كل ما يتعلق بالصحه الوقائيه راهو يمشي بطريقه عاديه، ويمشي بطريقه سيدي ريفلكس. معناها انه عمال الصحه في القطاع راهو هذه الحاجه متمرنين عليها، وراهي تمشي بطريقه عاديه. كاين لي سيركوي، كاين لي ميكانيزم، اكيد لقاح منا، لقاحات مختلفه. قال هاو كيفاش نتعاملوا مع المراه الحامل، هاو كيفاش المتابعه نتاعها، هاو كيفاش الرضيع الامراض نتاعو. يعني الحمد لله هذه نقطه قوه في نظام الصحه الجزائريه، وكذلك الجهود المستمره للدوله الجزائريه من 1962 الى يومنا هذا. والارقام هذه ارقام، شوف الجزائر تعتبر في الصحه العموميه في هذه المؤشرات كمثال في المنظمة الصحة العالمية. كمثال الحق الجزائر قدرت تقضي على أمراض معدية كانت فتاكة، مرض السل، الملاريا، الأمراض المعدية عند الأطفال. يعني هذا التطور هذا ما جاش من العدم، جاء من عمل، من سياسة متواصلة ومستمرة، جهود كبيرة وميزانيات كبيرة حطتها الدولة. وهذه نقطة القوة، يعني تحسن كبير في المؤشرات. تشوف باللي الصحه الوقائيه في الجزائر راهي من جانب قطاع الصحه ساهمت بشكل كبير جدا انه يكون للجزائريين هذا معدل العمر المتوقع اللي قريب من الدول المتقدمه. وميك سنس، يعني انا مانيش في التخصص، ولكن يعني تقريبا لما يكون اطفال ما يتحصلوش على اللقاحات وما عندهمش عدد كافي من اللقاحات لامراض مختلفه وغير متوفره، هذا اكيد راح يخليهم عرضه للاصابه بالامراض الخطيره اللي اغلبها ممكن تؤدي في النهايه في الوفاه في عمر مبكر. تفضل زيد اعطينا. كاين سبب ثاني كما قلت انت، هو ما نقدرش ننكروه، هي السياسه الاجتماعيه للدوله الجزائريه فيما يخص السكن، فيما يخص يعني هذا الجانب الاقتصادي اجتماعي. هذا كامل. نعم، وكذلك تطور الدخل الفردي كذلك للفرد راح يسمح له انه التغذيه تاعو، العيش، مكان العيش تاعو يكون في مستوى اللي راح يخلي هذا التطور يحصل. كاين مؤشر اخر اللي هو عدد الاطباء اللي كان في 1962 معدل طبيب واحد 26,000 جزائري. الآن راهو طبيب أخصائي ل 1500 مواطن، وطبيب عام ل 1400 مواطن.
يعني كاين تطور كبير. يبقى المشكل اللي ديما نهضروا عليه اللي هو سوء التوزيع اللي مش منتظم على المناطق كانت محاولات السياسه اللي مازال حتى الان هي ادراج الخدمه المدنيه للاطباء الاخصائيين انطلاقا من سنه 2000 لحدنا الان، وهي سياسه مستمره. هي محاوله كانت جيده لمحاوله الحد من هذه التفاوتات، يعني انه سمحت بتواجد اطباء اخصائيين في مختلف انحاء الوطن. لكن المشكل السياسه عندها عيوبها، انه لم ما كانش لاكومبانيومون تاع المعدات والوسائل اللي تسمح للطبيب المختص للقيام بعمله على اكمل وجه، خاصه في الجنوب الجزائري. يعني انها سياسه لم تكن متكامله. الفكره جيده وسمحت بتحسين الكثير من الاداءات الطبيه، لكن بقات فيها نقائص كبيره وعندها انتقاد كبير من طرف الاطباء. انا واحد إذا ممكن تعاود لنا الرقم، شحال عدد الاطباء لكل 1000؟ عدد الاطباء الاخصائيين الان راهو لا، طبيب بشكل عام يعني كل يعني اذا لكل الاطباء، يكون كل حوالي القطاع العام الخاص. طبيب لكل 1700 نسمه. طبيب لكل 1700 نسمه ولا اقل 1700. اقل، لا، لانه راهو يتزايد. اكيد تكوين حسب الاطباء راهو يتزايد. اكيد بطبيعه الحال الارقام راهي تختلف، ولكن حسب يعني من البنك الدولي تقريبا عندنا 17 طبيب لكل 10,000 نسمه، تقريبا نفس الرقم اللي قدمت. يعني تقريبا نفس الرقم اللي قدمت، وهذا اللي يخلي الجزائر يعني راهي حسب توصيات الصحه العالميه راهي في الافرج، يعني راهي في المتوسط، يعني ما هيش تحته، لانه توصي منظمه الصحه العالميه انه يكون كاين تقريبا 10 اطباء لكل 10,000 نسمه، واللي الجزائر حتى الان تجاوزته. وبطبيعه الحال هناك دول اللي عندهم اكثر من 40 طبيب لكل 10,000 نسمه. كاين دول متقدمه اللي عندها مستوى دخل القطاع خاصه الخاص نشيط وامكانيات الوظائف كبيره، وقطاع اللي هو قطاع استثماري يفوتوا حتى 40. ولكن حتى الان يعني الرقم هذا كرقم نشوفوه ماهوش اشكال، يعني عدد الاطباء كرقم ماهوش اشكال. ربما اذا ممكن التوزيع، ما رايك؟ يعني اذا ممكن التوزيع، لانه نشوفوا الارقام، اذا نشوفوا الارقام يعني منطقيا رانا في المتوسط، لكن لما نشوفوا الواقع تاع قطاع الصحه والاكتظاظ والظروف اللي يعملوا فيها الاطباء وكل شيء، كاين اشكال. هل هذا راجع لعدم توازن بين القطاع الخاص والعام؟ يعني واش رايك انت؟ حتى يعني عندنا الاشكال هذا بالنسبه للامكانيات البشريه في قطاع الصحه. شوف، هي السبب الاول تاع هذا المشكل اللي راح نتكلم عليه، الاكتظاظ والضغط، هو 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 نمو ديموغرافي كذلك الاختلال، وتزايد رهيب للطلب على الصحه. يعني مازال عندنا الامراض القديمه، والان راهي تطورت. يعني هذه النقطه اللي راح ننتقل لها، لان طبيعه الامراض تطورت، زادوا عليها الامراض المزمنه. نقطة هذه مهمة جدا، وشكرا أنك نبهتني لها. يعني باختصار، يقدر يكون عندك عدد أطباء كافي ومناسب، ولكن عدد المرضى كبير جدا، عدد الإصابات بالأمراض كبير، طالب على الصحة كبير، اللي يخليك تحتاج ربما أكثر من المتوسط. وهذا يرجع للثقافة الغذائية تاع الجزائريين، يرجع للصحة الوقائية مثلا، يرجع حتى للعلاج المقدم في بعض الأحيان، أنه يعني كي يكون علاج مجاني ولا بتكلفة أقل خاصة في المستشفيات، يولي الطالب على العلاج يكون كبير بما أنه متوفر ومجاني. تفضل. شكرا. هذه نقطة مهمة جدا اللي تخلينا عندنا قراءة صحيحة وعميقة أكثر للمعطيات والأرقام المقدمة. تفضل دكتور. نعم أكيد. كذلك تنظيم الحصول على الخدمات الطبية. يعني أنه في الجزائر رانا نشوف فيها شوية فوضى. يعني أنه كاين الأنظمة الصحية، والنظام الجزائري نظريا منظم على عدة مستويات تاع علاجات وخدمات صحية. يعني كاين المستوى القاعدي الأول اللي تروح به للديسبونسير ولا لو بي اس بي نسموه حنايا لو بي اس بي، يعني المراكز الجوارية للصحة عندها دور
وين كاين الطبيب العام هو اقوى حلقه فيها. ومن بعد عندنا العلاجات الثانويه اللي تروح للمستشفيات الجهويه، والعلاجات الاكثر تخصص اللي تكلف بها المستشفيات الجامعيه والمراكز الاستشفائيه المتخصصه. احنا نشوفوا باللي كاين شويه فوضى في التنظيم، يعني انه المواطن الجزائري راح يصعد مباشره لمشكل صحي بسيط، ما راحش يفوت على الطبيب العام ولا القاعدي، يروح مباشره للاستعجالات ولا وين يشوف طبيب اخصائي. يعني راح ننصبوا في المراكز الاستشفائيه الكبرى ولا المستشفيات الكبرى انه الناس تتوجه مباشره لهذه المراكز، وهذا اللي يكون سبب كذلك في الاكتظاظ، لانه المنشات القاعديه راح تنقص لك، راح تريقلي لك مشاكل كثيره بسيطه للصحه. في النقطة هذه هل عندك يعني اطلاع ولا عندك مؤشرات انه ممكن ننتقلوا الى نظام صحي اللي فيه طب الاسرة وطبيب الاسرة ونظام تأمين اللي يحدد طبيب الاسرة والتدرج، لانه هذا راح يخفف حتى النفقات في قطاع التأمين، واكثر من هذا النفقات مباشرة على قطاع. هل كاين افكار من النوع هذا باش يكون عندنا استغلال افضل للموارد مش فقط البشرية، حتى الموارد المادية؟ هو قانون الصحه اللي تكلمنا عليه تاع 2018 يتكلم على هذه النقطه، ويجعل من الطبيب العام هو الحلقه الاقوى الاولى في النظام الصحه. وهذه نظريا ان شاء الله راح نوصلوا لها، بالضبط. هل كاين قرارات تنظيميه وتنفيذيه لازم نروحوا ليها، وهذه نظريا موجوده من بكري في الجزائر، ولكن رانا نشوفوا باللي ماشي دائما وش موجود في الواقع هو اللي كان مقرر له ولا هذا الجانب شويه في الوصول الى العلاجات راهو شويه فيه فوضى، يجب ان ننظمه. وكذلك كاينه حاجه الاخ جلال، المشكل اللي انا نشوفه في تصميم السياسه في الجزائر هو انه الاداره تعتبر القطاع الخاص كانه قطاع تجاري راه خارج عليها في الجزائر. هذه الذهنيه، لان نحبوا ولا نكرهوا رانا لصقت فينا الذهنيه الاشتراكيه، يعني نشوفوا القطاع الخاص ما زلنا نشوفوا فيه شويه هكذا بنظره شويه هكذا قال تاع التجاره ولا، لكنه مهم جدا وحتميه عليك، لانه في الجزائر راهو قاعد يطور بطريقه رهيبه بدون قيود. انا نقولها لك، هو حتميه لازم تتعامل معه ولازم تدخله وتستوعبه في السياسه نتاعك، لانه قادر يوصلك لمستويات وجودة خدمات جيدة جدا. لازم تستوعبوا وتعتبروا جزء من سياستك، لأنه هو اللي قادر. تكلمنا أحد الأهداف هو أنك تصبح تستقطب مرضى من المنطقة ولا من دول الجوار ولا من إفريقيا. هذا نظن أنه الآن في الجزائر القطاع الخاص هو اللي قادر يحقق لك هذا الهدف، لكن لازم تدخله في التمويل وفي التنظيم وفي السياسات، تعطي له المهام تاعو وتعطي مهام للقطاع العمومي. هذا راح نتكلموا عليه في الحلقات القادمه كحلول، وعندنا نظره في هذا النقاط بالضبط. شكرا. تطرقنا تقريبا، عندك اضافه في ما يخص النتائج نعم، باختصار؟ عندي اضافه. كاين نقطه مهمه جدا للان في اي سياسه ولا اي برامج تستعمل ونحب ولا نكرهه، اللي هو نقطه رضا المواطن. احنا كسياسه المواطن مهم جدا، ورضا المواطن عندك مثلا قال كما يحدث في كل العالم، كي دير زعما بوكينغ في اوتيل ولا تروح تقضي يامات في اوتيل، اول ما ترجع يلحقك ايميل اسئله عن نوعيه الخدمات وكلش، حتى تكون تغذيه راجعه. وهذا شيء مهم باش نعرفوا نقاط الضعف نتاعنا باش نحسنوها. رضا المواطن راح نتكلم لك باختصار عن عمل قام به الاخ عبد المجيد سجال في اطار اطروحه الدكتوراه نتاعو حول اقتصاد الصحه، اللي هو عمل رائع وجيد. قام باستبيان حوالي اكثر من 2200 مواطن اسئله بسيطه: هل انت راضي عن قطاع الصحه في الجزائر؟ الجواب 70% لا. مثلا هل نتائج المنظومه الصحيه في الجزائر مقبوله بالنظر الى الميزانيه التي تخصصها الدوله؟ 69% لا، ضعيفه جدا النتائج. هذا واش راهو يشوف المواطن بالواقع اللي راهو عايش فيه، والواقع هذا راح نتكلموا عليه في الحصه القادمه ان شاء الله باكثر تفاصيل. فهمت؟
بالضبط. ان شاء الله الفيديو القادم راح يكون معنا طبيب اخر اللي هو عنده نشاط كبير في القطاع العام وعنده احتكاك يعني يومي في القطاع العام، ونتمنى انه يكون معنا ثاني مجيد سجال. يعني ماذا بيا دكتور مجيد سجال ماذا بينا يكون معنا في الفيديو القادم باش نتكلموا على واقع اقتصاد الصحه اكثر، يعني في الميدان. يعني اليوم تطرقنا اكثر للمؤشرات، ارقام، مصطلحات اكاديميه، تعريفات، نظره اكبر اعمق. لكن الفيديو الجاي راح نتكلموا على الميدان مباشره، المشاكل. ومجيد سجل وجوده راح يكون مفيد جدا لانه يقابل استبيانات، وحتى مذكره التخرج تاعو في الدكتوراه راهي في قطاع الصحه. يعني هي المذكره في حد ذاتها راهي في قطاع الصحه حول سياسات، اعتقد السياسات الاقتصاديه، الاقتصاد الصحه بالضبط. وهذا راح يكون عنده يعني استبيان، يكون عنده صبر اراء، يكون عنده احتكاك، يكون عنده عمل ميداني قام به بطبيعه الحال في اطار مذكره التخرج تاعو الخاصه بالدكتوراه. وهذا راح يخلي ان شاء الله الفيديو القادم قبل ما نختموا الفيديو هذا، ان شاء الله الفيديو القادم راح يكون مهم ومهم جدا، ولازم الناس تتابعوا. يعني لازم الناس تتابعوا لانه راح يكون همام حتى الناس اللي راح تعلق معنا وتكون حاضره معنا ان شاء الله في الفيديو وتشاهدوا تعليقات ما راح تاخذ بعين الاعتبار في الفيديوهات ثاني القادمه. والتفاعل تاعهم راح يكون مهم ومهم جدا. حبيت نمد لك كلمه ختاميه لانه الوقت مشينا في الفيديو وطولنا في الفيديو. حبيت نمد لك كلمه ختاميه باختصار، ونتلاقاو ان شاء الله بطبيعه الحال في الفيديوهات القادمه. وباش نكونوا فقط واضحين، كاين بزاف يبعثوا لي رسائل ويقولوا لي متى الفيديو ثاني مثلا، ولا وقتاش فيديو ثاني. يعني دكتور نوار نسيم انا ما نتحملش المسؤوليه هذه، راني انا حاضر تقريبا في ايام معينه. هو عنده عمليات، مرات يروح للجنوب يدير عمليات، يسافر خارج الجزائر. يعني راهو الفيديوهات هذو باش الناس تكون عارفه راهو حسب الوقت المتاح ليا وليه، وخاصه بالنسبه لي هو الفتره الاخيره هذه كانت عنده ظروف خاصه اللي خلاته تقريبا اليوم باش يقدر يكون متاح في الفيديو هذا. تفضل دكتور تفضل. وكذلك نزيد انه كاين فرق تاع الوقت بين الجزائر وامريكا. وثانيا كاين الوقت، كاين مسؤولياتي كذلك كامين عام لعماده الاطباء في الجزائر، ورانا نخدموا على رقمنه العماده والدفع الالكتروني وعده اشياء لتطوير هذه العماده، وتشارك في تطوير، خاصه ان العماده عندها دور كبير في ضبط اخلاقيات ومراقبه اخلاقيات الطب في الجزائر. كخلاصه في الاخير واش نقولوا قطاع الصحه مهم جدا، ولهذا الوقت تاع الفيديو ما يقدرش يكون قصير جلال، لا غالب. كلام مهم، قطاع مهم، قطاع استراتيجي. قلنا انه اصبح يمثل جزء من الامن القومي للدول، خاصه في حاله كوارث طبيعيه ولا جائحات الان. وعندنا عمل كبير نقوم به في الجزائر، لانه كما شفنا كاين جزء بما يخص الطب الوقائي والصحه العموميه للجزائر حققت نجاحات كبيره وهي نقطه قواها. كذلك عدد الهياكل الاستشفائيه والكوادر الطبيه وشبه الطبيه الكثيره اللي هي كذلك تمثل نقطه قوه النظام. لكن تبقى المنظومه فيها نقاط ضعف كثيره، والمنظومه لازم تتحسن، وعندنا القدرات باش نحسنوها. الشرط الوحيد هو وهذا هو الهدف، تكون عندنا الإرادة السياسية لتغيير، اولا نظريا فكريا، ومن بعد نطبقوه في الواقع في الصحه في الجزائر باش نتحسنوا، وحتى نشارك، حتى يصبح قطاع منتج ويشارك في الاقتصاد الوطني بطبيعه الحال. وهذا هو الهدف، وهذا هو العفو هذا هو اصلا الهدف من الفيديو هذا. وانا باش نكون صريح معاك، والله انني الفيديو هذا ممتع لي شخصيا لاني نستفاد منك وندي فيه معلومات. يعني بالنسبه لي حتى لو ما نديرش فيديو ونكون بيناتنا اتصال في الخاص، راح نمد وقتي الامر هذا لاني نستفاد. باش نكون معك صريح اني جوعت شويه. صح عليك، اني جوعت خلاص. يعني باش نكونوا صراحه حتى مع الناس اللي تشاهد فينا، راني شويه جعت، بدات الطاقه تطيح، وانا وعندي الكور تاعي يستهلك بزاف. يعني انا من الناس اللي في رمضان يقتلني، وانت نعست بالضبط. انا رمضان علاش يقتلني؟ لاني ما ناكلش بزاف، بصح لازمني ناكل في فترات قصيره، ما كان الجسم تاعي يحرق. عنده امر ايجابي، ما نحتاج ندير سبور بزاف، ولكن صدقني مرات نحس لا طونسيون طاحت لي فقط لاني ما كليتش بزاف، ما كليتش مليح مثلا. على كل حال شكرا لك مره اخرى، يعطيك الصحه. تابعونا حتى للنهايه، يعطيكم الصحه. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. بارك الله فيكم.